سرعة تمرتي مسدليتات عداقة متأسسار زلاق عدلات سراح لمفتال وسان كم زخنم مقتل وانا صحافة تكال حورات منقستات أمينة محمد قليزان Development Impact Africa إسرع شدشتن أبا كوميشن إيكونوميك أفريقيا حورات منقستات مكاد جميلهم مقتل وانا صحافة تكال حورات منقستات أمينة محمد أبزقوان كم زبالهم أفريقيا عبيت محلقاتات سنايقات أمتاتن أبزل لولو الثاني مسكالينيا من قد تركبيلان أبزقوان تريتن زلقنتن زلوهم عدلات سرح لمفتار زمناوي سرعة تمرتتات مستقلين دليتات عداقة متعام كم زقبا أغنزيبان أبزوري هاجراوي دول تمرت يدلينا منقستات براين توفاينتن كمرح اللوم والكازفر محزو investmentن entrepreneurshipن كمتزي قبا مشارخة المعات دقفون مس هاجراون زواون قدام النتات كسامامو قبا تمرامرتن تكالات مرمرن بوليسيتات أبصنع مرتعوز التمركوسو مخانو من المرقاقات كحقزو يقبا كامون مناسي سبهافتي متعيقوم زغارتو مفتحيتات أب محنسات سمورات كخون اللوم حبرات هاجرات مساخاتكم كسرح قالاتي لو بمنقد قطباوي كوميشن أفريقيا أتحابرت هاجراتن كبابياوي قجلتاتنان أبيلنا منقستات عالم لخاوي زباون هاجراون تلمتاتهم ناب عبو تقبارات نخقيرو مدقافنا قصاليو كاب حساب ناب التقبابرا كاب زربا ناب أوهاهبا كاب دليت كسعت عنتو بحوار نقعز وانا صحافي كوميشن إيكونوميك أفريقيا كليفر غاتيتي أبتو أوان كم زبالوهم متعدل أفريكان موسان تربحنات عدل سراح زارقاقز مهدار إنداستري مهناتي قبايلهم نزيد ما منقستات هاجرات أفريقيا يونيفرسيتات تكالات مرمر فترت سراح تكالات لمعاتن محبرات ولك حدشت مفتحتات النامسو كم زركابو تزاريبهم اتفارموغن تربحنات عدل سراح أفريقاويان ممحياش تكباراوي مفتحتات ممتع بوليسي موزاتي سبهافتن محازوت لمعاتن زارخ بيجيلهم مسدليتات زغير قطبا زسمامع خيلتن عقمن وفري كنقبر لنا مناسي أفريقيا تزعبي حفتنا أيوم سلزي سرعة تمرتي كنحيل تكنيكاو مياون سلطناتات كنسفح ديجيتالاو خيلت كنا معبل مناسي أبزز أنحن زقصلون إنداستريتات نقعواتو زدليوم خيلت كنعتقوم لنا إنداسترياليزيشن موساخ السيتن كنقلاتف لنا أفريقيا ترى أقحط نوزع بملأخن ودو أقحط فريات كوزع بمئتاو أخل عدل سراح كتفتر يتخلن أبحرشة مانفاكتشرينج وسان معدنات توريزم مدحانيت لوجستيك ديجيتالاوي أقلقلوت وي فتراو قطباز عبدي موساخ السيت المعتاوي موديلنا كخون اللوو. Greater value addition must become central to our development model.